تمخميخة رمضان بمساهمة Fiore, le fromage à l'italienne et Lipidor. J'adore. تمخميختي اليوم من اسمها تدوخك. اليوم باش نعمل ال quiche cake croustillant et sans cœur de fromage coulant. الاسم بركة غناجي. Donc نبداو نحضروا ال pâte brisée نتاعنا: 250 غرام فرينه Lipidor، 125 غرام زبده، اصفر نتاع عظمه، رشه ملح وشوية ماء بارد. هذوما نلموهم بالقدا بيدينا ونخليهم يرتاحوا شويه. ال farce لازمنا 6 عظمات، حكه crème fraîche، ملح، فلفل اكحل، بصل، معدنوس و jambon. بعد نبداو ناخذوا ال moule نتاع الكيك نتاعنا، نحلوا ال pâte فيه ونخليوها bien sûr خارجه على الجناب، من الجناب، من الاربع اجناب خارجه. نرصفوا فيها، نقصوا، ناخذوا ال fromage Primo Sale di Fiori، نقصوه بالطول ونصفوه في القاع نتاع ال moule، ومن بعديك نصبوا فوقه الخليط ونسكروا عليه بال pâte بالقدا. ندخلوه لل four مده 30 دقيقة فاكثر حتى لين تبدا تحمر ال pâte. بنة ولا اروع، vraiment recette originale وبنينه ياسر. نستدعاكم تدخلوا ال page officielle Radio Med Tunisie، تشوفوا الفيديو، تشوفوا les étapes بالقدا، سهلة على الاخر et surtout بنينه. هذه تمخميختي اليوم، صحة بالشفاء للناس الكل. تمخميخة رمضان بمساهمة Fiore, le fromage à l'italienne et Lipidor. J'adore. الاسم يا جماعه. خلينا من الاسم، خاطر الاسم مستحيل باش تلموا مع بعض. انا كيش وكهو. والباقي ما عجبكش؟ الباقي مستحيل باش نشدو، ولكن الكيش بنين بجميع انواعه. هو المنظر عاطي على بين طاجين، بين كيك، بين ما تفهموش، كله مع بعضه معناها. اللي شاهي حاجه. قوة الكيش هي في ال fromage. Voilà. Franchement معناتها باش تعمل كيش بنين، توا الاخرين تنجم تعملهم، اما fromage وال qualité تاع الفروماج هي اللي تنجم تفرق وهي اللي تعطيك حاجة بنينه. بنينه. وباش تهضم الكيش لازمك تعمل زاده حاجة بنينه. برد بها على قلبي. Justement لازم. اروي عطشك، اروي عطشك. اليوم يا جماعه، بما ان حكينا على البطيخ، باش نعملوا عصير نتاع البطيخ مع النعناع. بطيخ ونعناع كي يتجمعوا. شادة صحيح النعناع معناتها. نقول لك راهو النعناع détox للبدن. اه oui، معاك، je confirme. Donc اي وبنين وبنين، اي صح. الحق. بنين. Surtout كي يبدا فرشك. Voilà، اي النعناع الاخضر، اي voilà. Donc تحب تعملها بلاش تعملها، اما بنين راهو النعناع مع البطيخ، surtout كي تبدا، قال عبد الله، البطيخ حلو عسل. كيما تونس. Voilà، كيما تونس. ناخذ ربع ربطه نعناع، نظفوها بالقدا ونزيدوها ثلج وبطيخه نقصوها ونقشروها ونريقلوا لها امورها ونحطوهم الكل في ال mixeur، نعملهم ضربه بيه. انت كان ريت la couleur كيفاش تطلع الساعه، عرفتك تبدا اللون نتاع البطيخ ومنمش بالاخضر نتاع النعناع، ياسر مزيان. Orangé بنمش. صحيت، منمش ونمش ولا تويكا la mode. خلي ولا يعملوا. مشيت انت. ولا la mode، donc نمشوا حتى ال jus بتاعنا معناها ولا موضه، la mode، voilà.